عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اذا انت مبتدئ وتحب تتعلم CSS 3 فانت في البلاصه الصحيحه. في الفيديو هذا باش نعطيك اهم حاجات في CSS وباش نعطيك طريقه سهله برشا باش تعلمك CSS 3 من الصفر. اما قبل كل شيء اذا ما تفرجتش في الفيديو تاع HTML5 اعمل بوز للفيديو هذا وادخل على القناه وتفرج في فيديو HTML5 وبعد تفرج في الفيديو هذا. وقبل ما نبداو في الشرح اشترك في القناه وفعل الجرس باش يوصلك جميع الفيديوهات القادمه، وبيان سور ما تنساش انك تتابعني على حسابي على الانستغرام على خاطر نهبط في برشا حاجات وراء الكواليس، يعني وقت نصور فيديوهات ونجم نحكي معكم اكثر ونفيدكم اكثر. ويلا نبداو. مادامنا باش نتعلموا CSS دونك شنو لازمنا نعملوا فيشي .css ستيل.css كيما عملنا في الخدمه نتاعنا كيما تشوفوا لنا في الفيديو اللي فات في HTML5. عملنا كيما تشوفوا index.html و page2.html. ومادام الكود نتاعنا باش يكون CSS دونك مش باش نكتبوا .html، باش نعملوا .css ونسميو الفيشي نتاعنا ستيل.css باغ اكزومبل. اول ميثود واللي هي نمشيو للبروجي نتاعنا ونمشيو نعملوا نيو. دونك الميثود الاولى مثلا نعملوا كيف هكا في الدوسي نتاعنا ستيل.css نحطوا الاكستنسيون نتاعو باش يعرف بلي هذاك كود CSS باش يكون فيه. وكما تشوفوا كنمشيو للفيديو نتاعنا باش نلقاو الفيشي نتاعنا تصنع لنا. الميثود الثانيه واللي هي احسن ميثود بالنسبه ليا، نفسخوا الفيشي هذايا ونمشيو للفيديو نتاعنا، نمشيو للايكون هذيا نكليكيو هكا ونكتبوا ستيل.css. اهم حاجه لازمكم تعرفوها باللي الباج هذيا CSS مش يبدل الكونتوني نتاعها، CSS باش يزينها. فباش نفسخ الكود هذا اللي موجود الكل في البادي وباش نسهل عليكم باش نعمل باراجراف ولا تكست عادي يعني، ونوريكم كيفاش نزينوا التكست هذاك CSS. وبعد نعطيكم طريقه باش تعلموا فيها CSS 3 من الصفر وبطريقه سهله على الاخر يعني. دونك نبدلوا التايتل انا نحطوه CSS 3. دونك باش نعملوا باراجراف باغ اكزومبل، باراجراف ما حكينا ديجا من غير ما نقعدوا نعاودوا اللي هي في الباراجراف هذيك مثلا شنو نكتب اني مثلا نكتب اي حاجه نامبورت كو، يلا نكتبوا تيست ولا كوكو. دونك باش نمشيو نحنا للنافيغاتور نتاعنا. دونك كيما تشوفوا فسخنا الكونتوني هذا الكل نحنا توا عندنا كان جوست كلمه كوكو وكاها. باش نعملوا ريفريش في الباج فوالا باني حطيت باراجراف كيما نجم نعمل هاش ان باليس هاش ان باغ اكزومبل. نحاولوا كل تكست نزينو باغ اكزومبل نعملوا باليس بي ونعملوا باليس هاش ان. نحطوا مثلا عسلامه هذه بالتونسي، تعلموا اللهجه التونسيه. دونك احنا توا باش نزينوا الكلمتين هذوما. السوفي تفهموا ليكزامبل هذايا تنجموا تابليكيو على ليكزامبلات الكل. الميثود الاولى واللي هي تعمل CSS نتاعك في وسط HTML واللي هي اخيب طريقه، والقدام كي يبدا عندك بروجي كبير وقداش من فيشي ما تساعدكش الحكايه. دونك انا باش نعطيك الميثود الكل وانت اختار. كان نمشيو للباليز هاش ان ونعملوا لها CSS نتاعها. شو باش نكتب مثلا؟ باش نعطيوها color red ونمشيو للباج نتاعنا فوالا تبدل به. كان نمشيو نعملو هاش ان اخرى تحتها من غير ما نابليكيو عليها CSS. علاش ما تبدلش؟ تقول قال الاخرى هاش ان ودي هاش ان، علاش ما يتبدلوش كيف؟ هاي طلعت نوار زعما علاش؟ سهله برشا على خاطر نحنا عملنا على الهاش ان هذيا CSS مي هذيا ما حطيناش فيها CSS. دونك اوتوماتيكمون باش يابليكي كان اونيكمون على الهاش ان هذيا مش على الهاش ان هذه خاطر هذيا ما فيهاش CSS. دونك نفسخوا هذا ونمشيو للميثود الثانيه. نحيو CSS هذا خليوه هكا. الميثود الثانيه كيفاش؟ نمشيو لنا نعملو ستيل وفي وسط ستيل هيك نعيطوا للهاش ان فوالا هكا. هنا باش نكتبوا لنا باش نعملو color نفس الحكايه ونعطيو مثلا ريد نفس الريزلت نتاع الاولانيه بالكل. وتوا باش نعطيكم احسن سوليوشن احسن ميثود لازمك تخدم بها. نفسخوا الكود هذا الكل باش صنعنا فيشي. الفيشي هذاك موجود في الدوسي نتاعنا ستيل.css اللي صنعناه من الاول بالكل، ولا هذيك احسن ميثود لازمك تمشي بها. تصنع فيشي خاطر تغزر القدام باش يبدا عندك بروجي كبير ولازمك تعمل ابل للCSS نتاعك في فيشي واحد. دونك توا كيفاش نعملوا لابيل نتاع الفيشي هذاك ستيل.css باش يقراوه لنا؟ جست نكتبوا لنا لينك ونعملوا ريل هكا ريل هكا ونعملوا هاشريف هذيك باش تزلي للفيشي نتاعي. وهوني باش نحطوا وين موجود اكزاكتومون فيشي ستيل.css. نحنا الفيشي نتاعنا ماهوش محطوط في وسط دوسيي في وسط دوسيي يعني ساهل برشا البلاصه نتاعو كيما تشوفوا موجود لنا، يعني ماهوش في وسط دوسيي اخر وفي وسط دوسيي اخر باش نعملوا له سلاش. دونك نعملوا ستيل.css وكها
style.css اي فوالا. نسكروا الوحده نتاعنا ماهيش هكا امورنا مريقله. توا ريتو سي اس اس في الاندكس.html ما عادش نكتبوا حتى كود سي اس اس. السي اس اس الكل باش الخدمه نتاعنا تكون منظمه باش تتحط في فيشي style.css. عملنا له لابيل لنا باش كي يقرا باش يزين لنا الباج هذيك اللي مخدومه بال HTML5 يمشي للفيشي هذاك ويبدا يقرا. عندنا دراشني هذيك مزينه بالكولور الفلاني، يمشي يقراها ويديتكتي ويابليكي. وكما قلت لكم هذه احسن ميثود. فما حاجه لازمكم تحطوها في مخاخكم ورد بالكم تنسوها، يعني لازمكم تحفظوها على ظهر قلب هكا، على ظهر قلب ولا عن ظهر قلب تاع سيري. يلزمكم تحفظوها شربة ماء. عندنا دو اتريبيو اللي هما الكلاس والاي دي، هذوما باش تستعملهم مدى الحياه في السي اس اس. كنعملوا دو باراجراف داكور. دونك باش نمشي للستيل.css ونعمل بي ونعطيها color par exemple بلو. علاش زعما زوز ملونين بالبلو؟ اني ماذا بيا مثلا هذه بلو وهذه مثلا روج. علاش الزوز؟ على خاطر نحنا كان نشوفهم بكري كتبنا في style.css نادينا الباليز بي حطينا كلر، حطيناه اللون هذاك واللي هما زوز بي. زعما كان نطبقوا حكايه دي اتريبيو اللي حكيت لكم عليهم بكري، الاي دي والكلاس. خلينا نجربوا هذه الباليز بي نعطيوها كلاس بار اكزومبل نسميوها ستيل بي 1 بار اكزومبل. والباليز بي هذه نعطيوها اي دي بار اكزومبل ستيل بي 2. هكا في السي اس اس تولي منظمه اكثر. تو باش نمشيو نعيطوا لكل وحده بالكلاس نتاعها وبالاي دي نتاعها في style.css. دونك نمشيو style.css في عوض بي هكا نحيوها. شعلنا نحنا من اللون عندنا كلاس سميناها ستيل بي 1 داكور. دونك نمشيو لنا مادام هي كلاس، الكلاس نعيطوا لها ببوان. دونك بوان واسم الكلاس اللي هي ستيل تيري بي 1 داكور. ونحطوا لنا نحطوا كولر بلو مثلا. ولنا كيما تشوفوا عندنا اي دي ما عندناش كلاس. دونك الاي دي نعيطوا له بالدياز مش ببوان. الكلاس بوان والاي دي بالدياز. دونك دياز ستيل تيري بي 2 سميناها. ونحطوا كولر نعطيوه مثلا نا اي بار اكزومبل بي نعملو ريفريش الباج. كما شفتوا بكري نفس الكولور، توا كل واحد كولور، كل واحد عطينا كلاس، واحد عطينا الاي دي نتاعو. هكا يفهموا بعضهم وامورهم هانيه. مثلا لنا نبدلوا الفونت وايت. عطيوها بولت داكور. نعملو ريفريش شوفوا كيفاش تولي. نجم نبدل نعمل بالنسبه للعسلامه هذيك نبدل فيها. نعطيوها بار اكزومبل تكست لاين نحطها في السنتر. دونك نحطو سنتر تجي في السنتر لنا. سينو زاد نجمو نعملو تكست ديكوريشن ونعملو underline تبدا مسطره تحت. من نجمو نعملو سطر فوق مش ملوطه اللي هي overline بوان فيرغول تطلع من الفوق. سينو نجمو زادا باهي نحط بوان فيرغول تبدا مشطبه عليها. مثلا نعطيو فونت ستايل عملك هكا انكليني. نعملو ريفريش الباج اي فوالا. ريتو كيفاش ولات بليتو. نجمو نعملو باك جراوند كولر نعطيوها بار اكزومبل هكا اي فوالا. كيما نجمو نبدلو الكولور نتاع التكست كولر نعطيوها وايت نعملو ريفريش اي فوالا. كيما نجمو هذيا نحيوها تكست ديكوريشن زايده اي فوالا.
تنجموا تحطوا ايماج باك جراوند ايماج من التالي بالكل كي يبدا عندكم هكا سيت ويب بالكل هكا كبير بالكل. اي فوالا سهله برشا. هذوما لي باز يعني حاجات مهمين باش تعلموهم في السي اس اس. بالنسبه للسي اس اس 3 باش نعطيكم موقع يسهل لكم حياتكم الكل. دونك هذا هو الموقع. تقول قايله علاش ما فسرتلناش يعني سي اس اس 3 والكل هكا بالديتاي كيما فسرت لنا هكا لي باز هذوما الكل؟ علاش؟ على خاطر ما تنجمش تحكي على كل شيء في فيديو واحد باش يبدا طويل برشا، واني نحب نعلمك انك تفركس وحدك وتلوج وحدك باش تتعلم. كان باش تابليكي اللي نابليكيه اني في الفيديو هكا ماكش باش تنجم تقدم ولا تحسن من روحك. دونك السيت هذا ينجم يعاونك. الموقع هذا تلقاوه في صندوق الوصف، ادخلوا له باش تنجموا تفهموا كل شيء. الموقع هذا يفسر لك السي اس اس، يفسر لك السي اس اس 3 في كل شيء حاسيلو. كان تهبطوا له تلقاو سي اس اس 3. شوف بالنسبه للكالر كيفاش تشوف الحاجه اللي تحب تتعلمها. بار اكزامبل مثلا نمشيو للفليكس بوكس هكذا مثلا في سي اس اس 3 ونمشيو لنا نعملوا تراك. بالحق موقع باش يفيدكم على الاخر. شوفوا يحط لكم الكود ويحط لكم الريزولتا نتاع الكود هذاك، كي تموديفي منه يطلع لك الريزولتا كيفاش باش تكون. دونك انت شنو ساهل برشا تفهم الكود نتاعك. هذا مثلا سي اس اس كيما عملنا بكري، هو حطه في الاتش تي ام ال، انت ما تحطوش في الاتش تي ام ال، اعملوا في فيشي وحده. كيما عملنا بكري حطينا الكود سي اس اس نتاعنا الكل في فيشي وحده ستيل.css، هو حطه في وسط الاتش تي ام ال. كيما قلنا حاولوا انكم تتفاداو الميثود هذيك واخدموا بنظافه خدمه احسن. يعني اقراو حسابكم كي يبدا عندكم بروجي كبير كيما قلت لكم، ونعاود نقول لكم خاطر ما تراوش رواحكم توا تخدموا في حاجه صغيره، من بعد يبدا عندكم بروجي كبير ماذا بيكم تنظموا خدمتكم لو ماكسيموم. تحاولوا تفهموا هو ديجا يفسر لكم كل حاجه شنو تعمل، وتعملوا التيست نتاعكم لنا. اي حاجه تحبوا تتعلموها تلقاوها في الموقع هذايا. تمشيو لنا الفيلتر مثلا التصويره هذه كيف نيه هكا مثلا تعمل تراي، تشوف تصويره كيف نيه يحط لك هو كل ايماج كيفاش، وكل ايماج يابليك عليها سي اس اس كيفاش. وهذه مثلا فلو، هذه متوسطه، هذه واضحه اوريجينال، هذيك الاولانيه العاديه كيفاش ترد فلو، كيفاش تعملوا الفلتر. حاجات هذوما يفيدوكم. دونك تنجموا الموقع هذا تستغلوه لو ماكسيموم. هكا اني من غير ما نقعد نتفلسف عليكم، حاولوا نتوما تجربوا وتابليكيو. هاو قدامكم الكود. فهمتوا نتوما الكونسيبت كيفاش نكتبوا كود HTML، كيفاش نكتبوا كود CSS، كيفاش ننظموا لي فيشي نتاعنا، فهمتوهم عن طريق الفيديو هذا. توا جا الوقت انكم تابليكيو عن طريق ليكزامبلات هذوما توا اللي موجودين في الموقع. جربوا كيما جربت اني وريتكم توا في الفيديو نتاعنا. انتم زاد تنجموا تجربوا هكا باش تستنفعوا اكثر، وتنجموا حتى في خدمتكم القدام تنجموا تستعينوا بالموقع هذاك. ما تقعدوش تعاودوا تحلوا في الفيديو مره اخرى. انتم خديتوا الباز توا من الفيديو، توا حاولوا انكم تستغلوا الموقع باش تتعلموا اكثر. سينو بالنسبه للالوان كيفاش تاخذوهم يعني باش ما تحيروش وتلقاو اكثر شوا وكل شيء، انا ننصحكم بالموقع هذا اللي انا ديما نستعمله ديجا، اللي هو هذايا ادوب كلر. تدخلوا للموقع هذا تختاروا اللون اللي يعجبكم. اللون اللي يعجبكم مثلا هذايا هكا تنجموا زاد تتحكموا فيه كيف هكا. بعد كوبيو لنا هذا هكا وتمشيو للسي اس اس نتاعكم. ها باش نجرب لكم اكزامبل يعني توا مثلا في عوض الكلر هذايا حطيناه هكا، نحطوا لنا هكا فوالا ديز وبعد هو. دونك هكا نمشيو لنا نعملوا ريفريش، اي فوالا يتبدل الكولور نتاعنا هكا. فوالا هيك وصلنا لاخر الفيديو. نتمنى نكون فدتكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تحطوا لي كومونتير نتاعكم، واي حاجه استعملتها في الشرح هذا باش تلقاوها في صندوق التعليقات تحت الفيديو. وهكا ما عليا كان نقول لكم نحبكم برشا، نبوسكم برشا، نتقابلوا في فيديو جديد. علي اتري بيانتو، بسلامه.